إنه من سليمان إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم إنه من سليمان إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم إنه من سليمان إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم إنه من سليمان إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم إنه من سليمان إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم